اكشن. دي كيدانس بنت تحس ان هي محسنه السيد حسن الانفلونسر في نفسها كده فاهم، على طول قاعده ايه على تيك توك ولا انت فاهمش. المهم بنت ايه التليفون على طول دي التليفون، وعشان التليفون في ايديها وهي سايقه بتاع اوب بتعمل حادثه. المهم بعدها بيجي لها شويه شباب كده بيبان عليهم ان هم ايه فاهم خايفين من حاجه وبتاع، فالمهم ان هي بتخاف بتفزع منهم وبتجري، وشويه الولد اللي كان بيستنجد بيها دوت عربيه بتيجي تخبطه وبيموت الله يرحمه. وبنرجع لكيدانس تاني وبتبقى محرمتش برده فاهم، ماسكه التليفون وهي ماشيه فاهم تقتل المتابعين. يا لهوي كنت لسه عامل حادثه وبتاع فاهم. المهم وهي ماشيه كانت هتعمل حادثه تاني برده، بس المره دي مش عربيه بقى، كانت هتبقى بني ادم هتشيل بني ادم بقى من على الطريق فاهم. المهم بنعرف ان البت اللي كانت هتتشاط ديت اصلا ايه جارتها بس لسه ساكنه جديد في المنطقه جنبها وبتاع. وبنعرف ان البنت التانيه دي اسمها روز، ويا سبحان الله عشان المخرج عايز كده تاني يوم بتتصادف ان هي زميلتها في المدرسه وبتاع. يا سبحان الله بص المخرج. وفي البريك بقى اللي هو الفسحه بتقول لها ايه معلش وبتاع مش عارف ايه ما كده. المهم ان هم ايه بيتصاحبوا، مش يتصاحبوا ريمبو لا، اللي هم يبقوا اصحاب عادي يعني فاهم. وكيدانس دي بتبقى بنت بقى اجتماعيه وريوشه كده وفاشله في المدرسه وبتاع، اللي هي ايه بنت كول جدا. وروز دي بقى بتبقى ايه نورمي شويه في نفسها كده، مش اجتماعيه وانطوائيه وبتاع، غير المدرسه الجديده بقى ما خدتش فاهم، تحس ان هي نردايه في نفسها كده. وفي مره وهم قاعدين بالليل مع بعض وبتاع مش زهقانين بقى مش لاقيين حاجه يعملوها، فكيدانس قالت لها بقول لك انا سمعت عن لعبه كده اسمها ايه 47 اورز تو ليف 47 ساعه عشان ايه تفضلي عايشه، واللعبه دي ليها طقوس شيطانيه وبتاع، فاحنا قاعدين فاضيين ايه رايك بقى نلعب مع بعض وبتاع. فروز طبعا يلا بينا نلعب فاهم. واللعبه عباره عن ان هم بيعملوا طقوس معينه، بعد كده المفروض ان هم بيفتحوا الابلكيشن على التليفون واللي بيقع فيهم بقى فاهم اللعنه بتلبسه، وبيبقى قدامه 47 ساعه عشان يبصي اللعنه ديت لحد تاني، ولو ما عرفش يبصيها له بقى ايه بيموت هو، وده قانون اللعبه الوحيد، يا تبصي اللعنه يا تموت. ويا اسطى البنات عملوا الطقوس وبتاع هوب هوب. المهم ان هي لبست مين؟ روز. فروز بقى اللي هو ايه الاول بالنسبه لها الكلام كانت مجرد لعبه وبتاع، بس لما لبستها هي بقى وشافت الكلام ابتدت ايه تقلق شويه. فطبعا لما روحت قعدت على النت وبتاع وفضلت تدور ورا اللعبه دي، ولقت فعلا ان الحالات اللي بتموت فيها حالات حقيقيه، اللي بيتقفش فعلا بيموت ما فيهاش هزار وبتاع، فالطبيعي ان هي هتخاف اكتر يعني طبيعي يعني فاهم. فهي قاعده في امان الله بيجي لها تليفون فبترد على المكالمه. الو؟ بتسمع صوت فاهم حد بيهمس. المهم بقدرة قادر والتليفون على ودنها بيطلع منه صرصار فبترميه فاهم، انا بتخف الصراصير يعني ده الطبيعي بتاعه برضه فاهم. وبتروح روز تاني يوم المدرسه وبتقابل صاحبتها كيدانس وبتاع، بتقول لها بنتي انا شفت امبارح صرصار طالع لي من التليفون وبتاع. فالمهم كيدانس بقى بتقول لها ستي شويه فاهمه انت عشان صدقتي بس ايه وخفتي زياده عن اللزوم وبتاع، وجست جيم يعني وبتاع فاهمه مجرد لعبه يعني، وعشان شويه اخبار مزيفه حواليكي بقى فاهمه انت ايه صدقتي بجد وعليك البطل ابتدى يلعب بيكي. فالمهم ان روز بتقتنع بالحوار يعني فاهم، بقول لك انا كنت مجنون امبارح مثلا فاهم. وبعد كده بياخدوا العربيه بقى وبيمشوا وبتاع. المهم البت بتتزن عايزه تدخل الحمام، فبيقفوا على جنب كده روز بتخش الحمام وبتاع، وطبعا المخرج عشان يحبكها عليك بقى فلازم يحصل سسبنس جوه، فراح تغسل ايديها الباب قفل لوحده فاهم، بس بتكبر دماغها وبتغسل ايديها ومره واحده حد بيمسكها من وسطها كده شبه الشيطان فاهم. فطبعا بتطلع تجري على صاحبتها بتقول لها الشيطان جه انا هموت اللعبه حقيقه. فصاحبتها بتدخل عشان تشوف ايه الكلام وبتاع، فبتطلع بتلاقي حاجه زي تمثال ورق كده فاهم شكله يخوف شويه، فالموضوع بيعدوا ان هم بيهزروا وبتاع وموضوع كده ايه قلب ضحك يعني فاهم، فقشطه يعني سسبنس فاهم. وبيجي الليل وهم قاعدين مع بعض في العربيه وروز بتقول لها انا لسه خايفه وبتاع، فالمهم ايه صاحبتها بتقول لها طب بصي بقى ايه هاتي اللعنه انت قبل ال 47 ساعه وانا ايه هتصرف ما تشغليش دماغك يعني فاهم. وفعلا بيفتحوا اللعبه تاني وبتاع، وكيدانس هي ايه اللي بتاخد اللعنه. بس تاني يوم كيدانس في الشغل بتشوف نفسها على شاشه البروجيكتور وهي شكلها متحول وواحد بيجي من وراها وبيقتلها، فبتخاف وبتاع وبتطلع تجري تنادي اصحابها عشان يشوفوا المنظر وبتاع، وبترجع الحته تاني بتلاقي نفسها ان هي ما كانتش موجوده، واصحابها بيقولوا لها يا اسطى انت اتجننتي بقى بتهيألك ولا ايه احنا اخر يوم عايزين نروح ننام وبتاع فاهم. فبلا الصداع بقى وحدهم. وبتروح كيدانس وبتبقى قاعده بتلعب بالجيتار بتاعها وبتاع، ومره واحده تليفونها بيرن، فبتفتح بتلاقي نفسها بتتكلم وبتقول التعويذه بتاعت اللعبه، ومره واحده اللعبه بترد عليها في رساله بتقول لها ام كومينج اللي انا جاي لك بقى. البنت بتخاف وبترمي التليفون بقى فاهم، وبعدها النور بيقطع اوبا وشويه كده، وبتحاول تشيل فيشه الكهرباء عشان في اصوات غريبه عماله تطلع وبتاع مش عارف ايه. فالمهم بتحاول اول ما بتشيلها النور بيجي وما بتبقى واقفه بقى فاهم، وكل حاجه بترجع طبيعيه زي ما كانت زي الاول فاهم. وبعدها روز بتكلمها تطمن عليها وبتاع، فكيدانس بتقول لها لا الدنيا تمام ما فيش اي حاجه وبتاع. وبعد كده بنشوف وش غريب على التليفون وبتاع، ومره واحده النور بيقطع، وفي نفس الوقت بتكون روز وصلت عندها وبتخبط عليها وبتاع، النور بيجي عادي، فكيدانس بتفتح لها وبتاع، وروز بتقول لها بقول لك انا قلقانه من حوار اللعنه ده وبتاع، اديني اللعنه تاني لحد ما نشوف بقى ايه نفك الشغله دي ازاي، فاحنا نقعد نبدلها مع بعض كده عشان ايه محدش تبقى معايا لمده 47 ساعه متواصله فاهم، لحد ما نشوف حل بقى ويبقى ايه ربنا يفرجها من عنده. فكيدانس بتقول لها امين، وفعلا بيقعدوا مع بعضيهم وبتاع، وبتنقل لها اللعنه من اول وجديد.
وتاني يوم روز بتيجي الكيدنس تاني وبتاع عشان ترجع لها اللعنه وكده، وفعلا بيقعدوا مع بعض، فكيدنس بتلبسها اللعنه من تاني لان هي تقريبا هيمشوها يوم ويوم ولا ما اعرفش، مش عارفه جزمه بيبدلوا فيها. المهم يعني فالمهم ان هي اللعنه رجعت لايه كيدنس تاني، وبيكونوا متفقين مع بعض ان هم هيروحوا حفله، وفعلا بيروحوا الحفله دي. وهناك روز بتتعرف على عيل متني كده اسمه جاستن وبتاع، بس كيدنس بقى عشان اللعنه رجعت لها تاني، ففاهم بتبقى ماشيه بقى بتسمع اصوات غريبه وبتاع بقى، فاهم في حاجه غريبه بتحصل في دماغها كده فاهم، فبتروح الحمام عشان تفوق لها كده وبتاع، فبتشوف صور غريبه ومرعبه لنفسها على تليفونها. وبعد كده بيتجمعوا مع بعض وبيفتحوا ايه كلام عن مواضيع رعب وبتاع، فايه الكلام بيجيب بعضه وبتاع. فالمهم جاستن اللي هو مع روز بيقول انا ما بخافش من الحاجات دي وبتاع، فكيدنس بتستغل الموقف بتقول له يعني انت مش بتخاف؟ بيقول لها انا اصلا ما اخافش، اخاف من ايه يعني؟ فراح جاي بالطريقه كده ايه سحلها ومدخلها في اللعبه عشان تشيل اللعنه من عليها وتروح له هو، وبيبداوا بالفعل اللعبه وبتاع لحد ما التليفون بيوصل له وهوب بتقفشوا اللعنه. فمعنى كده ان اللعنه طلعت من كيدنس وراحت لجاستن، واثناء ما هم بيلعبوا دخل عليهم الصاروخ ده وبيبقى اسمها ليلى، فقاعد بتعملوا ايه وبتاع، بيقولوا لها بنلعب اللعبه دي، فقعدت تضحك عليهم وتقول لهم ان هي قعدت تلعبها شويه وبتاع، واللعبه دي خرافه بقى ايه وفكوك وبعملها. المهم ان كل اللي قاعدين اقتنعوا ان اللعبه دي ايه كده وكده ملهاش اي لازمه. وتاني يوم كيدنس بتصحى بقى وبتاع، وبتبقى مش فاكره اي حاجه من اللي حصلت اصلا، بتبقى مش فاكره ان هي قعدت ولعبت اللعبه دي معاهم وهم في الحفله، ومش فاكره ليلى ان هي جت اصلا فاهم تقول لهم ان اللعبه، مش فاكره اي حاجه. وبيروحوا على المدرسه وبتاع، بيلاقوا ان المدرسه كلها حزينه بسبب ليلى صاحبتهم اللي كانت معاهم في الحفله امبارح، وبتقول لهم ان اللعبه دي فيستك، وبيعرفوا ان هي ماتت بسبب اللعبه. فروز بتتوتر وبتاع وبتطلع بره الفصل، وبعد كده بتقابل كيدنس وبتاع، بيقعدوا يتكلموا مع بعض، بس كيدنس بتبقى لسه فاكره ان اللعنه جواها، لانها هي مش فاكره ان هي بصيتها لصاحبها جاستن التاني اللي هو صاحب روز فاهم يعني. كيدنس مش فاكره اللي حصل، وفي نفس الوقت روز ما قالت لهاش ان هي بصت اللعنه لجاستن صاحبها، وفي نفس الوقت روز بتبقى متوتره عشان عارفه ان اللعنه اتنقلت لجاستن وهي بتبقى معجبه بيه. فروز بتاخدها وبيطلعوا على العزاء بتاع ليلى وبتاع، وبيشوفوا جاستن هناك، وبنعرف ان جاستن يبقى اخو ليلى اللي ماتت بسبب اللعبه. فروز بقى بتقول له تعالى لي كده قول لي اللي حصل مع اختك ايه بالظبط، عشان ايه في حكايه كده دايره. وبتقول له ان هو ايه بقى يطلع اللعنه كده ايه ويبصها لها عشان ايه الدنيا ترجع طبيعيه لحد ما يشوفوا هيخلصوا منها ازاي. فجاستن فكرها ان هي بتهزر معاه وبتاع عشان ايه تهون عليه ان هو فات اخته وبتاع فاهم يعني، جت معاه كده. بس كيدنس بقى بتاخده بالعافيه كده، بتدخله اوضه وبتجبره ان هو يعمل كده بقى فاهم، وبترجع اللعنه لكيدنس تاني. وفي نفس الوقت بالليل كيدنس بيجي لها مكالمه من ليلى اللي هي لسه مدفونه الصبح، وبتقول لها الحقيني وبتاع انا عندي نزيف وبتاع. وفي نفس الوقت كيدنس نفسها بيجي لها نفس النزيف وبتجري على الحمام وبتفضل تنزف لحد ما بيغمى عليها. ومامتها بتيجي تاني يوم الصبح وبتاع، بتلاقيها نايمه في الحمام، تقول لها انت عبيطه يا بنتي وبتاع. فكيدنس بتبص على نفسها مش بتلاقي اي نزيف ولا اي دم ولا اي حاجه، فبتلاقي نفسها طبيعيه. فتاني يوم بتقابل روز في المدرسه وبتحكي لها اللي حصل وبتاع، فبيقولوا ايه احنا لازم ندور ورا الحوار ده. وبيروحوا فعلا يقعدوا على النت ويدوروا وبتاع لحد ما لقوا واحد ممكن يساعدهم، فبيقفشوا عنوانه وبيجروا عليه. فبيروحوا يقابلوا راجل كبير كده بيقولوا له اللي انت كاتب على النت وبتاع، بيقول لهم انا مش فاهم انتوا بتتكلموا عن ايه اصلا فاهم، بيبان عليه ان هو مش فاهم اي حاجه ولا هو عارف وما بيتكلموا عن ايه اصلا فاهم، فبيسيبوه وبيمشوا. بس وهم ماشيين في بنتين بينادوا عليهم كده من الشباك وبيقولوا لهم انتوا بتلعبوا اللعبه دي من امتى؟ فبيقولوا لهم بقى لنا حوالي اسبوع وبتاع. المهم بيقولوا لهم انتوا ايش عرفكم باللعبه؟ بيقولوا لهم ان احنا كنا بنلعبها مع بعض وبقى لنا مش عارف كام سنه كده بنبصيها لبعض كل يوم عشان ما تقتلش حد فينا، واحنا اللي نشرنا المقال اللي انتوا جيتوا عشانه ده وبتاع. فكيدنس وروز بيبقوا خايفين جدا بقى من اللي سمعوه، وبيبقوا مش عايزين في المستقبل يبقوا شبه البنتين اللي هم شايفينهم دول، وبيفضلوا عايشين شويه كده في رعب وبتاع لحد ما كيدنس بتروح تقول لروز بقول لك احنا لازم نلعب اللعبه ديت ونبصي اللعنه لحد ما احكم عليه بالاعدام، لان هو كده كده هيكون ميت فيموت بقى باللعنه ونخلص منه كده كده هو ميت ونخلص من اللعنه معاها بقى. بس روز بتقول لها لا انا مش جايه معايا الشغله دي. وبالليل روز بتروح لها عشان تنقل لها اللعنه زي ما اتفقوا ان هم هيمشوا عليها يوم ويوم وبتاع لحد ما يلاقوا صرفه. وكيدنس بقى ايه بتبقى متعصبه شويه بس في الاخر ايه بتاخدها، بس لما بتيجي تقول ان هي خلاص عملت وبترمي التليفون بيبان ان التليفون ما صورهوش، فمعنى كده ان هو تقريبا الله اعلم يعني ان هو ايه اللعنه ما جاتلهاش يعني فاهم. وتاني يوم روز في المدرسه بتاخد بالها من التليفون ان اللعنه لسه موجوده عندها، ان هي لسه فاهم بتطاردها وبتاع. فبتكلم كيدنس وبتقول لها اللي بيحصل معاها، وكيدنس لسه هترد عليها، فالمدير بتاعها بيشوفها في الشغل وبياخد منها التليفون. فروز لما تلاقي كيدنس ما بتردش عليها وبتاع، فبتحاول تهرب من المدرسه عشان تتصرف وتروح لها وبتاع، بس بتلاقي بيبان المدرسه كلها مقفوله لحد ما بتلاقي عامل نظافه كده ماشي، فبتمشي وراه بتخش في الحمام، بس مش بتلاقي حد، بتفضل تفتش لحد ما بتلاقي شبح طلع لها وراح جاي ماسكها من رقبتها. فروز بتدي الشبح واحده على دماغه كده وبتهرب معرفش ازاي. المهم بتجري بتقابل مشجعات كده وبتاع، فبتعرض عليهم ان هي تلعب اللعبه، فلا انت عبيطه يا بنتي ولا ايه، فبتلاقي والله العب لحد ما واحده في الاخر بتوافق. فروز بتفرح بقى وبتاع وبتديها التليفون، بتروح جايه البنت ماسكه التليفون وزيو في الحيطه. فكده طبعا روز بقى ايه نو واي تو رن، مفيش بقى اي مجال للهروب من انها كده خلاص هتموت، مفيش تصرف بقى فمفيش ابلكيشن هتعمل عليه بتاع الله يرحمك خلاص فاهم، بس هنشوف هتعمل ايه الله اعلم لسه معانا شويه. فبتاخد العربيه وبتجري وبتبقى الدنيا بتشتي تلج بقى وبتاع. المهم
هم قايمين شمال بتعمل حادثه والعربيه بتولع، بس هي بتطلع من سقف العربيه. وفي نفس الوقت كده انسه بتكون سابت الشغل وبتاخد عربيتها عشان ايه، ابتدت تقلق على روز عشان تليفونها مقفول فاهم. وبعد ما بتاخد العربيه وبتمشي بشويه بتكون روز بقى وصلت جري على مكان شغلها وبتاع، فمش بتلاقيها. فروز جريت على التليفون عشان ترجع لها وبتاع مش عارف ايه، بس في نفس الوقت الجو فعلا ابتدى يبقى بقى ايه، بقى اصعب فاهم. المهم المعلمه كده انسه بتوصل لها وبتاع، وبيحضنوا بعض ومش عارف ايه، وبيلاقوا ان في دوامه عاصفه كده جايه ناحيتهم، فبياخدوا العربيه وبيجروا، بس العاصفه بتطولهم بقى ايه. المهم ان هم ايه، العاصفه بتبهدلهم شويه كده. وبعد كده بنشوف روز وهي على الارض بقى ايه، وشكلها ان هي ايه بتودع بسبب اللعنه وبتاع مش عارف ايه. وكده انسه بتحاول تلحقها بالتليفون عشان اللعنه، فبتقول بقى الايه التعويذه وبتاع مش عارف ايه وكده، بس التليفون بيفصل بقى. وبعد ما التليفون بيفصل بنكتشف ان روز كده فضلت شايله اللعنه 47 ساعه بالظبط، وسلاح كده جام السما من اين لا تعلم فاهم، راح جاي نازل على روز وراح جاي قتلها خالص. بص المخرجين بابا ما بيحترموش عقولنا في الحاجات دي. المهم بعد كده بنشوف بنتين صغيرين بيقروا المقال اللي هو بيتكلموا فيه عن روز اللي ماتت بسبب اللعبه، اللي هي لو ما عملتش اللعنه بعد 47 ساعه فاهم. المهم البنتين دول بقى ايه بيقعدوا يتحدوا بعض وما بيصدقوش الكلام دوت، ايه نلعب اللعبه بتاع. المخرج بيقول لك ايه، ان النحله هتدور من اول وجديد، وان البنات بقى يلعبوا نفس اللعبه ومروا نفس بقى. المهم بقى ايه، في نفس النحله دي هتفضل بقى ما بتنتهيش فاهم. احنا برضو افلامنا ما بتنتهيش بقى، فلايك سبسكرايب فعل زر الجرس بتاع اتفرج على اللي فات، عيط خدي كوبايه سحلب مستنى لك فاهم. الدنيا تمام يعني، مش معنى ان الجو ساقع فاهم، ذاكر وتعالى اتفرج علينا شويه، وبعد كده ذاكر تاني واتفرج، ما عندك شو اشتغل وانت في الشغل بزغم مدير اتفرج علينا اعملك عم، مش معنى بعمل كده يعني، بزغم المدير عشان اسجل اصلا فاهم. فانت زغم مدير عشان تتفرج، انا بزغم منه بالساعات، انت هتزغ 10 دقايق مالك عم في كات. الفيديو ده على ورقة وقلم احمد فارس وحنجرة احمد فارس بتاع سيكولوجي بالعربي. انا اهو، ونشوفكم في فيديو جديد. سلام.